فقت من الرقاد في الصباح الباكر بعدما بدد السكون، كنلقى طانوني مصيفط ليا message، كتب ليا كنت حشم يا داك الديوتي. هاي هاي والله شي كتبان هاي كنت حشم يا داك الديوتي. منين انا ديوتي؟ نزيد نكمل نحسم هنا نسكت. تعاش دير على وجه العشرة وتعيط ليا وتقول ليا وهداك الشيء. اخ زيد، واش ما تتخافش الله يا الحمار؟ هاي هاي داير فيها محقق كونان يا الرخيص. ها هادشي كله مكتوبة. كنت حشم يا داك الديوتي، واش ما تتخافش الله يا الحمار؟ داير فيها محقق كونان يا الرخيص. نتوما قراو هاد الجملة هادي، انا ما نقدرش. درنا الخير ورجعتينا، درنا الخير هيا، درنا الخير ورجعتينا، كنديروا ليه كاع على ادم بن شقرون. كون بغينا نديروا ليه كون درناها لك انت اللي عندك كبيرة. بغى يدير لي انا طالوني، انا صوفيا مسخاط، انت خرجتي معايا للعيب. كون بغينا نديرو ليه كون درناها لك انت اللي عندك كبيرة. انا عندي كبيرة، لاش نشوف عندي كبيرة خويا طالوني. ناري الداصر، ناري دابا يعذبك سيدي ربي. زيد نكملو. دير فيها محقق كوناني الرخيص، كون تحشم واتقى الله. اتقى الله بحال اللي انت متقي الله ودي السي طالون، انت هو اللي متقي الله، انا ما متقيش الله. زيد زيد، لا ياخذ فيك الحق. شحال فيك ديال الكذوب يا قليل الادب. دابا انا قليل الادب هاد طالوني، انا قليل الادب. منين انا قليل الادب؟ انت شنو؟ ما راعيتي العشرة، دافعنا لك داك النهار، يا خرجتي معايا اللعيب. وانا شنو قلت؟ قلت التحقيقات تقال فيها ياك التزامي، ياك حنا كتجبني الزمان. زيد زيد تنكمل تنكمل لك خويا، انا ما نقول والو. دابا الناس شاهدين، انا جايك باغي تنزل عليا الباطل صحة، الله يخليها سلعه. دابا عاد تاكد بان فيديوهاتك اللي تتحط على الناس كلها باطله وكذوب باش تعيش ورا ظهورهم يا النمام. انا النمام، انا زعما انا، انت يا النمام يا الفتان يا قليل الترابي، سير اتقى الله. سير كيفاش اتقى الله؟ انا هو اللي كنعطيها معلوم. ترى نبغي نعايرك، راه ما فيك ميت تعاير، ولكن انا كندير على وجه الزمالة اللي بيناتنا. الزمالة يعني صديقي في العمل، انت كدير يوتيوب انا كندير، حنا زملاء كتجمعنا الزمالة، ما نعايركش انا. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هاي هاي على رابعه العدوية، حسبي الله ونعم. تبارك الله عليك الشيخ طالوني بن القزقاز بن الفزفاز بن العزاز، ياك طالون نسيتي العشرة؟ ها واخا زيد. ها سير، انا بغيت لك تشتات من هذا المقام اللي انا فيه. زعما انت في العمرة دابا كدعي للناس من العمرة. هاد الدعاوي هادو فايتين دايزين عندي. منين تقرطات باطمه كيعيطوا عليا شي وحدين من الامارات، شي وحدات من الامارات كيدوي معايا بالخليجيه. الو مين؟ تحفة. اي تحفة؟ انا بغيت ربي تحفة تحفة. بقاو عليا سير، بغيت لك التشتيته، بغيت لك السرطان، بغيت لك. كيقول لي دابا تعرف بحال هاد المعيار في يدي زعدي، اجي انت ما تكونش مع باطمه وداك الشيء ديال تقدر تكون معاهم انت. لا تقدر، حيت نفس السيناريو كيتعاود. المقام او غير هذا المقام اللي انا فيه، بغيت ربي يخرج لك العلامة في ولادك وفي صحتك. هذا المعيار ديال هوية مسطار وداكشي ديال المعيار ديال موت باطمه. المعيار الرجال ما كيعايروش هذا المعيار هذا، هذا المعيار هذا. لا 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 لا، بغيت ربي يخرج لك العلامة في ولادك. عاوتاني ويقول لي حسبي الله ونعم الوكيل فيك، ما جيتي تليفون تسولني ولا اي حاجة، جيتي حليتي فمك بحال الكلب وتتهضر. ويختمها تفو. احسن حاجة قلتها ودي السي طالوني هي تفو. ما دمتي صيفطتي لي هذا ال message اطالوني، اذا انت متورط من الاخر. انا قلت تحقيقات جات بحالك، انت متورط. وداك الشيء اللي قال ادم بن شقرون صحيح.